يخص انه القانون كينص على اننا خصنا نأسسوا واحد اللجنه، ديال تكافؤ الفرص يعني من المجتمع المدني. فعلا كاين واحد الغرض. حنا يمكن بعد مرور سنه اليوم كنفكروا اننا هذه اللجنه هذه ما بغيناش نتسرعوا في تاسيس هذه اللجنه هذه، لان كتعرف كاين شي الحساسيات. كاين خاصنا اولا نتعرفوا على الارضيه، نتعرفوا على الجمعيات عن قرب، نتعرفوا على الناس اللي كيشتغلوا بجد والناس اللي كيشتغلوش بجد، باش اننا يمكن لنا نلتقيو هاد الناس هما اللي غادي يكونوا في هاد اللجنه ديال تكافؤ الفرص. وكانوا اعداء انها يعني في المستقبل القريب ان شاء الله نخرجوا الحزب الموجود. من طبيعه الحال كينص القانون على انه غادي تكون مقاربه ديال المقاربه النوع، وغادي تكون المقاربه التشاركيه من طبيعه الحال، باش اننا نلتقيو هذه اللجنه اللي ما يمكن لها تكون الا واحد السنه العمل ديال المجلس. غادي تكون واحد يعني اللي غادي تمد المجلس باقتراحات، يعني واحد لابونك دو دوني، يعني بنك المعلومات وبنك ديال الاقتراحات وبنك ديال المشاريع بالنسبه ديال المجلس. هذا ان شاء الله غادي نخدموا عليه في المستقبل القادم. استغلال الملك العمومي، فعلا كاين استغلال الملك العمومي لا من طرف بعض السكان ولا من طرف الباعة المتجولين، وهذه ظاهره فاحنا كنحاولوا نتعاملوا معها يعني بعقلانيه وبطبيعه الحال بشراكه مع السلطات المحليه، لانه التدبير ديال الباعة المتجولين اليوم راه كتعرف القانون راه الاختصاص ديال السلطات المحليه، والمجلس كيعطي اقتراحات على الاماكن على التنظيم ديالهم. واليوم راه كاين مقاربه تشاركيه حتى مع هاد الباعة المتجولين باش انهم يتنظموا اماكن. كاين بعض المشاكل باش اننا نوضعوهم في اماكن ديالهم، كمثلا هذيك الشارك بونت اللي كننتظروا باش نديروهم فيها في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. ولكن راه كاين واحد العمل وكاين لقاءات كدار حتى مع هاد الناس باش نخرجوا هذا الموضوع لحيز الوجود، لانه موضوع متشعب وفيه بزاف ديال المتدخلين. كاين حنا، كاين السلطات، كاين المجلس الاقليمي، كاين واحد العدد ديال المتدخلين. ولكن حنا خدامين على هذا الموضوع هذا باش اننا نحرروا الملك العمومي. وواحد العدد ديال الاماكن حررنا، حيدنا هذاك الكرياج ديال بعض السفينه وديال هذا اللي كانوا محتلين. تطرقت كذا المقاهي، استغلال المقاهي لينا فيها المقاهي. فالمقاهي راه كان مره كنديروا بطبيعه الحال مع السلطات المحليه، مع السلطه المحليه كنديروا بعض الحملات باش ان المقاهي انها يعني ترجع للاماكن ديالها. ولكن اللي ما شاءش حنا كنعبروا له وراه كيأديو الواجبات على استغلال ذاك الملك العمومي. ولكن علائيين واخا يأديو حنا كنحاولوا ما امكن انهم يبقاو في الحدود ديالهم. المجمع الصناعي، تنظن انك تتكلمي على المجمع الصناعي اللي داروه الاخوان فوق المسيره يعني في بوسقور. فهذاك المجمع الصناعي راه كان موضوع نقاش وموضوع اجتماعات مع السلطات الاقليميه في السيد العالم، ورحنا خدامين على اساس اننا نقتنيو الارض باش هذوك هما عندهم مشكل ديال الارض اليوم. باش انك تمشي للمجمع الصناعي كاين مشكل ديال الارض اللي هو في ملك الخواص، والخواص درنا معهم اجتماعات باش نقتنيو الارض غير محفظه. الان راهم في طور التحفيظ باش يمكن لنا نقتنيو ديك الارض حنا، نقصوا لهم واحد 50%. وكاينين الناس اللي خصهم يدخلوا معنا، كاين الجهه، كاين المجلس الاقليمي باش اننا يعاونونا باش نقتنيو هذه الارض. ولكن راه ما نسيناهمش وحنا خدامين معاهم، الناس راه عارفين. جلب الاستثمارات هذا فيه بزاف ديال الامور. اولا خاص المدينه براسها تكون كتجلب، المدينه خاصها تكون اكيون يعني كتستقبل وكتجلب. الحاله ديال المدينه اليوم مازال ما عندهاش الحاله اللي تجلب. حنا خصنا نخدموا عليها من الناحيه ديال البنيه التحتيه، من الناحيه ديال الطرقات ديالها باش يمكن لها تجلب. الاستثمارات كاين ما هو متعلق بجماعات اللي هي مجاوره، يعني استثمار في السياحه مثلا. كاين جامعه اكلمان، جامعه ام ربيع، ولكن كتكون العاصمه هي خنيفره، هي اللي يمكن يجي لها هذا المستثمر ويكون فيها ومن بعد يشوف الاستثمارات ديالو. الاستثمارات خصنا منطقه صناعيه. اليوم حنا بصدد البحث عن شراء ارض باش تكون راه اشاره ديال المستثمرين، لان هذا المستثمر اللي غادي يجي شنو هي الامكانيات اللي عنده، واش كتعطيه كوم افونتاج
باش انه يستثمر عندك هنايا. راه بعيد على البو، بعيد على المطار، بعيد على لوطوروت. حنا راه اليوم في واحد المكان اللي اونكلافي يعني محبوسين، حتى الطرقات ما عندناش مزيان. اليوم كنخدموا على اساس انه على الاقل تولي عندنا طرقات. اليوم خدامين على مشروع ديال انه كما تكون عندنا الدوبل فوا، دوبل فوا خدامين مع السلطات الاقليميه ومع الجهه، خدامين في هذا الاتجاه على الاقل تولي عندنا طريق اللي يمكن اي واحد بغى يجي لخنيفره تجي طريق مزيانه وتكون اكسيسيبل باش يجي. اليوم كتشوف بانه الطريق جات حتى الومان وقفات، مكناس وقفات، لوطوروت ما كايناش، دوبل فوا ما كاينش. اليوم حنا خدامين على هذه المواضيع هذه بواحد المستوى عالي، وتنتمنى ان شاء الله وكنظن انه هذه المشاريع غادي تشوف النور ديال فتح يعني خنيفره نخرجوها بعد اولا ما تبقاش اونكلافي، انه تولي اكسيسيبل يعني الناس يمكن لهم يدوزوا هنا في واحد الطريق مزيانه، يمكن لهم يجي عاد يمكن نتكلموا على استثمارات.